السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة هيا نتعلم الأردية. الحلقة الخامسة لسلسلة الأفعال الأردية مع تصريفها في الزمن. سونا، سونا، نام. الفعل الماضي أحمد 10 بجے سویا. أحمد 10 بجے سویا. نام أحمد عند 10. الحال المطلق میں جلدی سوتا ہوں. میں جلدی سوتا ہوں. انام مبکرا. الحال الجاری محمد سو رہا ہے. محمد سو رہا ہے. محمد نائم. الفعل الامر پلنگ پر سو. پلنگ پر سو. نم علی السریر. الفعل النہی زمین پر مت سو. زمین پر مت سو. لا تنم علی الارض. شکرا لكم على مشاهدة المقطع. إن أعجبكم هذا المقطع فالرجاء منكم دعم القناة بالاشتراك والإعجاب والتعليق والنشر، واكتبوا في التعليق طلبكم وآراءكم وما تريدون عن المقاطع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.